السلام عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة لمسات جوجو ديزاد. اليوم راح ندير وصفة تاع بيتزا وميني بيتزا، وصفة مضبوطة ناجحة 100%. الوصفة هذه اعتمدي عليها في مناسبات، تعتمدي عليها في رمضان. البنة والله يا البنات بنة وحدها. كيما راكم تشوفوا كنت دايرة هذاك الجبن مبشور، كنت دايرة زيتون كحل هذا كما كنت تشوفي غسلته، ال thon نحيت شغل هذاك ال thon و la sauce تاعو ضفتها مع هذه la sauce تاع بيتزا. فيها البنات مقرف نتاع طماطم مع هكا تاع الباطا. درت تاني طماطم نتاع حبه كما تشوفوا سرفجتها، درت الثوم، درت زيتون، درت شوية دجاج، بهارات، شوية زيتون، ملح وكاع، وقليتها. كي تشوفيها تقلات مليح مليح ضيفي فنجان ونص نتاع الماء، ضيفيها على هذا la sauce نتاعك. شفتو هكا جاني خاطر البنه والله غير وحدها. هذا la sauce كي طاب لي وكاع، زدت له هذاك الطماطم اللي تكون في ال thon، زدتو عليه باه يعطي لي هذيك البنه. فهمتوا البنات؟ الوصفة تاع العجينة واش فيها؟ فيها كاس نتاع حليب سخون، فيها حبه بيض، فيها مقرف خميره، خميره العادية البنات ديال المطلع، عندنا تاني مقرف سكر وشوية ملح، وعندك تاني كما نقولوا نص ربع، سمحوا لي البنات، ربع نتاع الزيت، وتلبيهم كامل وتكون العجينة تاعك واجدة وخليها ترتاح. شفتوا انا فتحتها في هذا ال plat. ال plat لازم ديري له البنات، نوضح، ديري له زيت وفارينه، فهمتوا؟ وتفتحوا هذيك العجينة. انا فتحتها بالحلال، كما شفتوا درت هذاك la sauce ودخلتها في الفرن. كي طابت خرجتها وزدت ضفت هذا ال thon كما راكم تشوفوا، thon تاع طوماط راني ما صورتوش، اسمحوا لي بزاف مقاطع ما صورتهاش. هذا ال thon تاع طماطم انا جبت منه ثلاث علب، يعني جو صغار راهم مش كبار، ما فيهمش بزاف، على بها انا شريت ثلاثة هادون انا جاوني قد قد، فهمتوا البنات؟ كما تشوفوا كي طابت هذيك la sauce مع هذاك العجينة تاع البيتزا خرجتها كما راكم تشوفوا، ضفت عليها هذا ال thon. شوفوا هنا راها طابت خلاص، فهمتوا؟ هنا طابت صاي. تضيفي هذا ال thon كما راكم تشوفوا، تحاولي مشيه كامل على هذيك العجينة. كي تكملي زيدي ضيفي الجبن، هكا كان كنت هكا مبشور هو هذا الجبن، خلطته شوية معها زيتون معليش، وضيفيه تاني على هذا الوجه نتاعها. انا الوصفة هذه عجبتني، سهلة ما تديش الوقت، والبنه يا البنات البنه والله بنتها وحدها، والله غير وحدها. البنات اذا حسيتوا صوتي شوية راه هكا رايح سمحولي، راه la grippe مازالت فيا والله غير راني في حاله. كيما راكم تشوفوا راني درت هذاك الجبن على الوجه كامل نتاعها. هنايا وشغل كل ما تكثري هذا الجبن كل ما حاجة مليحة. انا غير جبن تاع الشيدر، يعني مانيش دايرة الاخر موديل خلاف، non، دايرة غير شيدر، يعجبني مليح لاباس به هكا. وتبقاي تضيفي كامل على هذا الوجه. انايا هنايا صراحة عمرتها من الفوق، كنت حابة على البنه، فهمتوا؟ حبيت البنه كل ما نضيف حاجة وتكثري كل ما البنه تاعها تجي وحدها هكا. شفتوا كي كملت صاي الجبن دوكا عادي normal نزيد هكا على الوجه ندير الزيتون، زيتون كحل كنت دايرة فيها زيتون خضر في la sauce، درتو تاني مع الجبن خلطتو تاني معاه، ودوكا ندير لك حل في الوجه نتاعها. انا الوصفة هذه ما نزيدش نبدلها خلاص، لانه ناجحة وبنه والله العظيم انه البنه عجبتهم اهلي، والله غير عجبتهم البنه، قالوا لي صح ناجحة 100%. انا كأي طفله جربت بزاف طرق تاع بيتزا، كانت دائما تجيني شغل قاصحة شوية، mais هذه الخطرة نجحت معايا. شوفوا البنات انا كي درت هذه البيتزا. بقات لي العجينة في الحواف نتاعها، نحيتهم ودرت هادو ال mini pizza. قلت ما نضيعش العجينة، فهمتوا؟ هادو غير عجينه تاع بيتزا نفسها. بقى هكا درت هذه mini pizza، قلت خلي الاولاد ياكلوا منها، لانه الاولاد صغار على بالكم يحبوا صوالح هكا تجي صغار، صوالح cute. هنا عادي نفس الطريقة، شوفوا غير فتحت هكا شوية في النص، درت هذه الدوائر. هادو ال mini pizza هايلين هايلين هايلين، تاني جاوني ما شاء الله. وشوفوا هنا تاني هذا la sauce درتو على الوجه نتاعها. هنايا انا طيبت كلش مع بعضها، دخلتها ضربه واحدة، ما درتش كيما البيتزا. البيتزا درت غير la sauce وخليتها طيب ديك العجينة، كي طابت بديت نعدل في الوجه نتاعها. هذا ال mini pizza لا لا، انا درت كلش مع بعضها هكا عجينه. ما شفتوا العجين هذه؟ راني درت كلش مع بعضها، يعني درت كلش ضربه واحدة. ما حاولتش هكا، قلت علاش نضيع الوقت وكاع، طيبت كلش مع بعضها. درت تاني هذا ال thon، يعني نفس الطريقة اللي درتها في البيتزا درتها في هذه ال mini pizza. تاني عجبوني، جاوني خفاف خفاف ما شاء الله، جات تاني تهبل. البنات تعبالكم كي ديريها في ال plat تاعك هذا ال mini pizza وتخليها كيما نقولوا ترتاح وتزيد تخمر اكثر واكثر، كل ما تخمر كل ما تعطي لك نتيجة واو، نتيجة وحدها. كيما راكم تشوفوا راني نزين فيها دوكا بهادو الزيتون. تعجبني سهلة، يعني الطريقة سهلة، ما تديش الوقت، والبنة يعني وحدها، فهمتوا البنات؟ انا هنايا كما راكم تشوفوا درت الزيتون، درت هذاك الجبن المبشور، درت ال thon، درت هذاك la sauce كما قلت لكم راني ذكرت يعني واش درت، صح ما صورتلكمش بعض المقاطع، سمحوا لي، هيك شغل كنت شوية مزروبه على بها ما صورتش كل شيء، mais راني حاولت نشرح لكم، والوصفه حنديرها في صندوق الوصف باه تساعدكم اكثر واكثر. وشوفوا هنايا كي طابت لي هذه البيتزا يا البنات، واو واو واو، بنة ولا غير وحدها. شوفوا كي حمراء جاتني تشهي، جات هكا كيما نقولوا ما جاتش قاصحة، لا لا جات تشهي البنه يا بنات، يا الله شحال بنينه صراحة، لا ولا غير بنينه، انا عجبتني هايلة، ما داتش وقت، ما تعبتش والله ما تعبت فيها. وشوفوا كما تكون وحده هكا. وهادون ال mini pizza شوفوا كي طابوا، ياي بنه يا البنات، والله والله العظيم بنينه صح. شوفوا كي طابت هكا هكا جاية ماشي قاصحة، بنينه. شوفوا تحطيها للضياف في رمضان في مناسبات، والله ما حتحشمي، بالعكس راح تحمر لك وجهك. شوفي كيفاش تتحل وحدها.